كيف كتشوفوا فرحانه بزاف، حيت غادي نهضروا على واحد الموضوع كيعجبني بزاف، هو 2020 ان شاء الله. غادي نحاول نهضر لكم على كيفاش نبداو عام جديد مزيان، كيفاش نتعلموا من العام اللي داز. غنهضروا على هادشي كامل اي سو سرا تري انتريسون، دونك كملوا معايا لا فيديو حتى الاخر. قبل ما نبداو بحال ديما، الا كنتو اول مره كتفرجوا في الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش تلايكيو وتكومونتيو، ما تنساوش تتابعوني في انستغرام. الا كنتو عندكم دي زيدي ولا دي سوجيستيون، شي حوايج بغيتوني نهضر عليهم، خليوهم ليا في لي كومونتير ولا صيفطوا ليا ميساج في انستغرام. المهم ماشي هو انا نهضر، المهم هو داك ليشونج بيناتنا. دونك نيزيتي با كومونتي ا مونفوي دي ميساج. اي بلا ما نتعطلوا دابا نبدا. اول حاجه غادي نبداو بها واول حاجه غادي نهضر عليها هي قبل ما ندوزو لعام جديد ان شاء الله، قبل ما ندورو الصفحه، قبل ما ندوزو لكتاب جديد كاع، الي امبورطون اننا نديرو البيلون. الي امبورطون انك تجلس مع راسك في شي بلاصه وتفكر في العام ديالك كيفاش داز. 2019 بالنسبه ليك كيفاش كان؟ 2019 بالنسبه ليك اش وقع فيه؟ سوا داكشي زوين، سوا داكشي اللي خايب، سوا داكشي اللي فرحك، سوا داكشي اللي حطمك، سوا داكشي اللي خلاك تزيد لقدام، سوا داكشي اللي خلاك ترجع للور. فكر في كل شيء، لي زيفينمون كاملين اللي وقعوا في 2019. حاول بحال ترجع 2019 في راسك بحال شي فيلم. اي حاجه وقعات تفكرها وخذ الوقت انك تفكر فيها مزيان. علاش هكا؟ بحال اللي قلت لكم غادي دير طون بيلون. ان بيلون فيه داكشي زوين اللي وقع، داكشي الخايب اللي وقع، فيه داكشي زوين اللي درتي، لي فوات اللي درتي وما خاصكش دير. حيت شنو هو لو بوت من ان بيلون؟ هو انك تعرف شنو هو داكشي اللي خاصك تحيد خايب، وشنو هو داكشي اللي زوين وخاصك تخليه ودوز به لحاجه اخرى ان شاء الله. دونك ملي غتجلس وغتفكر في اي حاجه وقعت ليك، الحوايج زوينين والخايبين، حيت المهم ماشي هو الزوين، المهم هو الخايب. حيت الخايب هو اللي كنتعلموا منه، هو اللي كيخلينا نكبروا، هو اللي كيخليونا نخرجوا من نوتر زون دو كونفور. دونك ما تبقاوش غير تفكروا في داكشي زوين، بالعكس داكشي زوين مزيان، مي اوسي داكشي الخايب، حيت هو اللي كيعلمنا، هو اللي كيخلينا نزيدوا في الحياه، هو اللي كيخلينا نتبدلوا ونكبروا. دونك خذوا الوقت ديالكم، فكروا في داكشي زوين، في داكشي الخايب. الا كنتو كترتاحوا انكم تكتبوا صافي دو بيان انك تاخذ ورقه وتكتب، تقسمها مثلا داكشي زوين داكشي خايب، وتكتب لي زيفينمون لي زوينين لي زيفينمون خايبين، داكشي اللي انت درتي زوين، داكشي اللي انت درتي خايب. خذ طون طون باش تفكر. اي كومون دي اون انجلي ريفلكت اون 2019، يعني رجع داكشي بحال فيلم كتعاودو قدامك وكتكتب داكشي اللي زوين وداكشي اللي خايب. الوغ دابا باش قادينا البيلون ديالنا، قادينا حوايج زوينين اللي درنا، حوايج الخايبين، الحوايج اللي فينا زوينين والحوايج اللي فينا خايبين. دابا il est temps de passer à une deuxième étape واللي فيها جوج حوايج وغنبغيكم تسمعوا ليهم مزيان. الوغ اول حاجه غادي نبغيكم ديروها هي تشدوا داكشي الزوين اللي وقع لكم في عام 2019، تعاودوا تقراوه، تعاودوا تفكروا فيه، تعاودوا تضحكوا، تعاودوا تفرحوا، حيت 2019 داز فيه شحال من حاجه زوينه. نو مديت با لا، جو سوي سور كو كلنا وقعوا لينا شحال من حوايج زوينين في 2019. دونك بروني دو طون باش تفكروا في داكشي الزوين، تفرحوا، تفتخروا براسكم حيت درتوا شحال من حاجه زوينه، حيت وصلتوا شحال من حاجه. بوت امبورط، مي خذوا الوقت انكم تفتخروا براسكم وتشجعوا راسكم حيت درتوا شحال من حاجه زوينه، حيت فيكم شحال من حاجه زوينه، وحيت تقدروا ديروا اكثر ديال الحوايج زوينين. دونك لا بروميير ايتاب غنفرحوا براسنا، درنا شحال من حاجه زوينه، برافو، وصلنا شحال من حاجه، عشنا شحال من حاجه زوينه. دابا اوني بيان. الحاجه الثانيه اللي خصنا نديرو هي الحوايج الخايبين حتى هما مزيانين. علاش؟ حيت غادي نتعلموا منهم. دونك اي حاجه خايبه وقعت لك، اي اكسبيريونس خايبه وقعت لك، خذها بحال اون لوسون. يعني ها انت وقع لك داكشي، شنو هو الدرس اللي استفدتي من داك الحاجه اللي وقعت لك؟ حطماتك شي حاجه، جرحك شي واحد، بوت امبورط لا سيتوياسيون، تعلم من داكشي. حيت هذه هي الحياه، ماشي شي حاجه كدرنا وكنطيحوا للارض اي صافي، لا كنطيحوا كنعاودوا نوضوا، كنعاودوا نطيحوا كنعاودوا نوضوا. دونك لو بوت من هاد لا دوزيام ايتاب اللي قلت لك هو تفكر في داكشي كامل اللي وقع لك خايب، ولا داكشي كامل اللي انت درتي خايب وتعلم منه. تعلم منه وسي سامح راسك. الا كنتي درتي شي حاجه خايبه سي نورمال، اوني دي زومان، كلنا كنغلطوا. دونك الا كنتي درتي شي حاجه خايبه سامح راسك، عطي راسك فرصه اخرى انك تغير هادشي، حيت اني جامي ترو طاغ. راه خاصكم تعرفوا كو كلنا غير بنادم، كلنا كنغلطوا، كلنا كنديروا شي حوايج خايبين، مي كنتعلموا. المهم هو داك لا لوسون اللي كتعلم في الاخر. درتي شي حاجه خايبه ولا وقعت لك شي حاجه خايبه سي با غاف، المهم هو انك تاخذ الوقت ديالك باش تفكر في داكشي
علاش وقع داكشي، اش درتي انت خايب، اش وقع ليك خايب، اي تخرج بون لوسون اللي غادي تكمل بها حياتك. دونك لا دوزيام ايتاب اللي قلت لكم هي فكروا في داكشي الخايب، تعلموا منه. اي اوسي لو بلوز امبورطون هو انكم تسامحوا راسكم، حيت اعتبر راسك بحال لا تو طون ميور امي، لا طون ميور امي دار شي حاجه خايبه غادي تسمح ليه. دونك انت سمح راسك، ما تكونوش قاصحين على راسكم بحال اللي قلت لكم اوني دي زومان وكنغلطوا وربي كيغفر لينا. المهم هو اننا نتعلموا، المهم هو اننا نزيدوا لقدام اي ماشي نبقاو في الارض ما كنديروا والو. هذه الحياه ابس اند داونز، كنطلعوا وكنعاودوا نهبطوا، من المهم هو اننا نزيدوا تجربه بدي لوسون اي نكملوا الطريق ديالنا. دابا سالينا من ليطاب ديال نديروا البيلون ديالنا، نفكروا في داكشي اللي زوين داكشي اللي خايب، نفرحوا على داكشي اللي زوين ونتعلموا من داكشي اللي خايب. إلي طون اننا نديروا لا غراتيتود ولا سكون ابل بين غريتفول. غادي تاخذ واحد الورقه وستيلو، غادي تجلس وغادي تبقى تليستي داكشي كامل اللي كتحمد عليه الله، سوا تي بارون، عندك دار، عندك حوايج، المهم تفكر الحوايج زوينين اللي عندك في حياتك وكتبهم في ورقه. هذا سي ان طرافاي بينك وبين راسك غادي ديرو. غتمشي تجلس شي بلاصه وغادي تاخذ ستيلو، غادي تبقى تكتب الحوايج كاملين زوينين اللي عندك في حياتك. جو سي كتقدر تجلس وما تلقى حتى حاجه زوينه، مي هادشي كيعني غير انك ما كتركزش على داكشي اللي زوين. اما كرويي موا كلنا عندنا بزاف ديال الحوايج زوينين في حياتنا، كلنا عندنا بزاف ديال الحوايج خاصنا نحمدوا عليهم الله كل نهار. دونك بروني دو طون انكم تفكروا في هاد الحوايج. وباش نعاونكم، عندكم والديكم الحمد لله بصحه زوينه، عندكم دار، عندكم حوايج كتلبسوهم، عندكم ماكله، عندكم الماء كتمشيو تقراو، عندكم دي زامي، كاينه شحال من حاجه صغيره ما كردوش ليها البال، مي هاد الحوايج الصغار هما كلشي. تخيل شي نهار الله يحفظ تنوض ما تلقاش والديك، تخيل شي نهار تنوض تلقى راسك ما عندكش دار، ما عندكش حوايج، ما عندكش ماكله. هادشي صغيور كيبان لينا، مي الي تري امبورطون ان كل نهار نفيقوا الحمد لله ونشكروا الله على هاد النعم كامله اللي عندنا. دونك بروني دو طون باش ديروا اون ليست وتكتبوا فيها داكشي كامل اللي عندكم زوين، داكشي كامل اللي خاصكم تحمدوا عليه الله. من مورا هاد ليطاب ديال لا غراتيتود غادي نكونوا سالينا من 2019، فكرنا في كل شيء، خرجنا بداكشي اللي زوين وداكشي اللي خايب خليناه وتعلمنا منه، كتبنا داكشي الزوين اللي عندنا في حياتنا. دابا إلي طون دو باسي ا اون نوفيل باج ا اون نوفيل هيستوار 2020 ان شاء الله. الوغ 2020 ديجا لا بديتي بهادشي اللي قلت لك وخديتي من العام اللي قبل منه داكشي زوين وتعلمتي من داكشي الخايب، غادي تدخل فرحان بواحد الطاقه مزيانه، غادي تكون داخل بحال اللي كنقولوا جديد فريش ومستعد انك تدخل العام الجديد ان شاء الله مزيان بدي لوسون بحوايج زوينين. الوغ في 2020 حتى هو الي امبورطون انك تكتب لي بوت ديالك، لي زوبجيكتيف ديالك، داكشي اللي بغيتي تحقق، داكشي اللي بغيتي دير، داكشي اللي بغيتي تحيد منك. عادي كنبغيو نزيدو شي حوايج باش نطوروا حياتنا، باش نطوروا راسنا، وكنبغيو نحيدو شي حوايج حيت بيرسون ني بارفي. قلت لكم كلنا كنغلطوا، كلنا فينا شي حوايج خايبين. مي في هذا الاطار بغيت نقول لكم المهم ماشي هو ديروا داك لو تروك ديال لي ريزولوسيون، يعني كنشدو اون ليست كنكتبوا بغيت ندير هادي، بغيت ندير هادي، بغيت ندير هادي، كتلقى راسك كتبتي شي ليست طويله ولا بزاف ديال الحوايج. اما كيدوز جانفي حتى كتلقى راسك نسيتي وخليتي لا ليست ديالك، نسيتي الاهداف ديالك. لا، الا بغيتو تحطوا اون ليست ديال لي بوت ديالكم ولي زوبجيكتيف ديالكم، حاولوا يكون داكشي رياليست وداكشي يكون قصير شويه. ماشي المهم انك تكتب بزاف، المهم تكتب شويه يكون داكشي رياليست. مثلا بغيت نوصل لواحد الحاجه غادي نكتبها ودير فراسي انني غادي نقدر نوصل ليها منها لهذا الوقت، انا داكشي بصح عندي لي موين باش نوصل داكشي علاش قلت لكم لو بوت خاصو لو بوت ولا لوبجيكتيف يكون رياليست، شي حاجه واقعيه، ما نبقاوش نكذبوا على راسنا بغيت هادي وبغيت هادي. المهم هو تفيكسي واحد لي زوبجيكتيف مهمين وتقدر توصل ليهم وتخدم باش توصل ليهم. اللهم دير ان سول بوت ولا ان سول اوبجيكتيف اي تخدم عليه وتوصل ليه، على دير اون ليست كبيره وما دير حتى حاجه من داكشي. حيت جو سي كيدوز هذاك جانفيي كنعياو كنساو كنعاودو ندخلو في لا روتين ديال ديما وكنساو اننا راه حطينا دي زوبجيكتيف ولا بغينا نديرو شحال من حاجه. دونك خذوا ورقه كتبوا 3 4 اوبجيكتيف 5 اوبجيكتيف سا ديبون، مي يكون داكشي رياليست وتكون فريمون غادي تخدم عليه. شي حاجه صغيره على تكتب ليست كبيره وما دير منها. الوغ دابا كملنا 2019 2020 حطينا دي زوبجيكتيف دي بوت ان شاء الله غادي نوصلوا ليهم وغادي نحققوهم. مي لو كونساي لو بلوز امبورطون اللي بغيت نعطيكم هو بروفيتي دو مومون ولا دو لانستون ميم. جو سي كو
كي مع لا روتين، مع القرايه، مع لي تليفون، مع اي حاجه كديروها كنساو اننا عندنا حياه وحده وحياه قصيره بزاف. دونك يفو بروفيتيو ماكسيموم، خاصنا نعيشوا هذا الوقت اللي حنا فيه. بحال دابا انا كنفكر ان شاء الله غادي ندير 20 طون، كنقول ايا كيفاش داز الوقت بالزربه، كيفاش لقيت راسي عندي 20 عام، الوقت فريمون كيدوز بالزربه. دونك بروفيتي او ماكسيموم، خذوا الوقت انكم انكم تنشطوا، انكم تخرجوا، انكم دوزوا الوقت مع الناس اللي كتبغيو. راه حتى حاجه ما دايما، والوقت راه كيدوز بالزربه. جو سوي سور كلكم ديغنيغمون توليو تلاحظوا كل الوقت كيدوز بالزربه، غادي وكتكبر وداكشي كيدوز بالزربه، وكتلقى راسك دغيا كتكبر افيك بلوس دو ريسبونسابيلتي، افيك شحال من حاجه. دونك بروني دو طون انكم تعيشوا الحياه، انكم ديروا داكشي اللي كتبغيو، انكم تطوروا راسكم، انكم تجربوا حوايج جداد، انكم تخرجوا دو فوتر زون دو كونفور. عندنا حياه وحده، حياه قصيره، دونك بوركوا نسدوا على راسنا؟ بوركوا ما نضحكوش، ما نفرحوش، ما نعيشوش داكشي اللي زوين؟ الحياه دي فوا كتكون صعيبه، دي فوا كيوقعوا لنا شي حوايج خايبين، مي المهم هو انك تجاوز داكشي، حيت عندك حياه وحده. ديما تفكروا حياه وحده والوقت كيدوز بالزربه. دونك بروفيتي من اي حاجه، بروفيتي من الناس اللي معاكم، بروفيتي من لا سيتواسيون اللي نتوما فيها، حيت غدا تقدر تنوض وما تلقى حتى حاجه من هادشي، ولا تقدر تلقى كلشي تغير. دونك بروفيتي، ضحكوا او ماكسيموم، فرحوا، خرجوا مع الناس اللي كتبغيو، مع صحابكم. مهم بروفيتي او ماكسيموم، عندنا حياه وحده. الوغ سي تو بور لا فيديو ديال اليوم. حاولت ما نطولش عليكم، مي نعطيكم داكشي اسونسيال اللي غادي يعاونكم تبداو العام ديالكم جديد ان شاء الله. حيت فريمون جيسبر كلكم تنساو اي حاجه خايبه وتبداو العام ديالكم مزيان وفرحانين، حيت راه سي اون نوفيل شانس، اون نوفيل اوبورتونيتي. الحمد لله ربي عطانا عام جديد نعيشو فيه. دونك ان شاء الله غادي يدوز مزيان، غادي يوقعوا فيه شحال من حوايج زوينين، غادي نتعلموا، غادي نكبروا، غادي نوصلوا للاهداف ديالنا. دونك جيسبر العام جديد ان شاء الله يدخل عليكم مزيان. جيسبر تكونوا فرحانين، جيسبر تكونوا كتشوفوا هاد لا فيديو ونكون موتيفيتكم واخا غير شويه، فرحتكم غير شويه. الوغ سي تو بور لا فيديو ديال اليوم. نوبليي با دو بروفيتي au maximum من هضره العام مع والديكم، مع صحابكم. جو لو دي et je le redirai toujours, profitez. نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله.